بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في قناة كل يوم بداية جديدة. النهاردة معانا تكملة للوجبة المأكولات البحرية اللي احنا بدأناها. عملنا الجندوفلي الاول او المحار. دلوقتي معانا الجمبري او الروبيان. معايا نص كيلو جمبري، ومعايا بصلة كبيرة مقطعة شرايح، ومعايا فلفلتين رومي مقطعين حلقات، ومعايا زيت ذرة، ومعايا ملح وفلفل اسود وكمون وبودرة بصل. الحقيقة الروبيان انا مش بحط له توم، التوم بس بحطه مع الجندوفلي، ومش بحطه مع الجمبري بالطريقة دي الطريقة الاسكندراني، الطريقة اللي هي التقليدية. في بقى طريقة تانية مشوي بنحط فيه توم وبنحط فيه مستردة وبنحط فيه حاجات كتير قوي. انا هنزل الاول بشوية زيت، هي الحلة انا مولعة عليها سخنت. هنزل بشوية زيت صغيرين الاول، وبعد كده هحط الجمبري. مش هقدح الزيت قوي لان ده زيت ذرة ما يتقدحش. هقلبه كده، بصوا بيلون على طول ازاي. هنزل عليه بالبصل والفلفل الاخضر، هو الحقيقه الجمبري ما بيتقلبش، هو لازم يتنطق كده، يعني يتقلب كده في الحل. بعد كده هنزل عليه بالتوابل كلها، واقلبه كده عشان التوابل كلها تخش فيه. وده بقى ما بنحطلوش ميه زي الجندوفلي ده، بس بيفضل يتقلب كده لمدة من 10 دقايق لربع ساعة، وبعد كده بنطفي عليه. هحاول اقرب لكم الكاميرا علشان تبقوا شايفينه كده كويس اهو. ومش بغطيه، يعني في الاول كده مش بغطيه، بفضل اقلب كده على نار عالية الاول، اول 5 دقايق. شايفين بدأ يلون ازاي اهو، بدأ لونه يتغير. والريحة بقى مش قادرة اقول لكم بقى الريحة عاملة ازاي يعني. نسيت اقول لكم حاجة مهمة جدا. الجمبري بنجيبه، سواء بنجيبه طازة او بنجيبه مجمد، بنغسله بمية بس الاول، وبعد كده بنحط شوية مية وشوية ملح، ما بنحطش ولا ليمون ولا خل ولا اي حاجة علشان ما يتهريش. وببتدي افتح ظهره بالمقص واشيل منه الخيط الاسود اللي هو الكيس الرملي اللي بيبقى في ظهره. فهنا حتى هتلاقوا بصوا الظهر بتاعه مفتوح. انا نسيت اوريهولكوا قبل ما احطه في بصوا شايفين الخط ده مفتوح بالمقص، بفتح واحده واحده بالمقص وبشيل منها الخيط الاسود اللي بيبقى فيه، اللي هو الكيس الرملي اللي فيه. بصوا يا رب تكون باينه في الكاميرا اهي. هنا ده فتحه بالمقص وشايله منه الخيط الاسود ده اللي بيبقى فيه الزفاره وكده. هبتدي بقى اوطي النار واقلبه تقليبه كمان اهو، اهدي النار عليه واغطيه، وهسيبه 10 دقايق بالظبط. وهرجع يعني من كل دقيقتين 3 باجي اقلبه واغطيه تاني، و10 دقايق وبطفي عليه، وبالهنا والشفا. وهشوفكم بعد ما يستوي الجمبري. ودلوقتي خلاص الجمبري استوى. هنعرف منين انه استوى يا جماعه؟ بنلاقيه كله اتلون كده وبقى لونه اورنج وجميل كده. ويعني لازم تجربوه عشان تشموا الريحه اللي انا شماها دي، يعني الريحه فظيعه بصراحه. هطفي عليه وهبتدي اغرفه. هنزله كده طبعا برضو زي ما قلت لكم، السوائل اللي فيه دي شوربته، مش ميه انا حطاها، هو بينزل كده شوربه. طبعا دي اطعم حاجه في السي فود، الشوربه اللي بتنزل من الجمبري ومن الحاجات دي. بوزعه كده، اجيب منديل امسح اللي نزل على الطبق.
ومفيش اسرع من كده في العمايل، بس هو بس تنظيفه اللي بياخد وقت بصراحة. وده كان معانا طبق الجمبري او الروبيان بالطريقة الاسكندراني. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، واتمنى تجربوه وتقولوا لي رأيكم في التعليقات. ما تنسوش لو الفيديو عجبكم تعملوا لايك وشير لاصحابكم عشان يستفيدوا، واللي لسه ما اشتركش يعمل سبسكرايب بالانجليش او اشتراك بالعربي. واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.